يابا صدق كذب تدبل التليفون؟ ما بالتليفون. قلنا طلعه؟ اي ان شاء الله نطلع ان شاء الله. اجى صاحبنا عبد الله. السلام عليكم، شلونكم؟ شلون صوتك؟ حبيبي شلون صوتك؟ تفضل. هلا حبيبي، شلونك؟ هلا حبيبي. استريح استريح استريح. امان الله. اقعد والله ما يصير، والله ما يصير. شلونكم؟ والله وين هو؟ الله يعينك. وين وصلت هسه؟ والله ان شاء الله هسه السادس ان شاء الله. شو اخبارك؟ بالله كنت نسوي لنا طلعه. يا عادي تطلعون؟ هسه ان شاء الله. يا مان نسوي لنا طلعه. اي ان شاء الله نطلع وياك. الو؟ هلا هلا ان شاء الله. شباب. وين رايح؟ لا والله ما تروح. لا مو علي. بعيد عمك هاي والله ما يصير. تجون وياي؟ والله نسولف عندنا شغله. يلا ودعنا. الله يعافيك حبيبي. قلبي. خوش ولد عبد الله احترمه. ايه اخته صاحبتي. لا. اي والله شنو؟ اقول لك اخته صاحبتي. يا ما ندرو. اي والله ايش فيك؟ كيفك لا تصدق. طبعا ما اصدق عبد الله انت كله ضلعي واخويا واخويا من الصغر. عادي واخويا بس اخته صاحبتي واحبها وتحبني. شي ما يصير عيب. والله كيفك؟ عيب والله ما يصير عليك تقول تقول واخويا. لا اخته صاحبتي ما فيها شيء يعني. يعني صار بعد كم يوم ما نسوي لنا هذا الشيء. لا عيب عليك ترى انت ما تستحي. ابد روح. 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 ايش بدك ترفضه ما ادري. وانا عبودي وين انت؟ من بيتكم؟ يلا نغدي ربع ساعة يمك. يلا مو تطلع لغير مكان وتقول لي تعال لفلان مكان. يلا انا جايك للبيت. عندي شغلة وياك على مود سليمان. لا ما بي شي سليمان بس انا جاي ابدا احكي وياك. يلا. بس سليمان يحب اختك وهو قال لي انا احبك. لا تحكي على سليمان، ترى سليمان علاقتنا ما صدقني اقول لك والله يحكي وياي يوميا. لا على سليمان مثل اخوي. ادري مثل اخوك انا مثل اخوي سليمان بس هو يقول لي انا احب اختك عبد الله. شو ما صدقني يعني؟ خط احمر. شنو الحكي عليه؟ اقول لك والله يحكي. والله يا انا خط احمر. تحكي عليه. ثلاثة. يا حبيبي شلونك؟ والله زين الحمد لله. والله زين انت شلونك؟ والله بخير. محمد خابرني قال لك تعال. شو مسحت؟ لا ليه؟ خليني اروح. ابا السلام عليكم. لا حمودي. والله مشتاقين. استريح والله دخلت على حساب شغله مهمه. بس تعال قول حمودي حبيبي شو هذا سليمان صاحب اخت عبد الله. ولا انت وربك عاد ما بيه شيء. ما بيه شيء يعني خابرها ويحكي وياها يوميا. اقول لك هذا الحب. هسه انت مو حب يعني هو بنات صديقي وضلعي واخوي. اقول لك جزير دي تقدم لي يتزوج. يتقدم ليش ما يقول لعبد الله؟ ايوه هاي يجي يحبها يشوف وضعيتها وبعدين يتزوجها. والله انا قد مرة مشغل يقول سلام السلام يدق على سليمان. ايش تسوي؟ بجيت من عنده قد مرة ذاك اليوم يسوي بيه صديقه ايش بعد يوم يسوي بيه. لا ما يلا بعد شو تسوي؟ تعال. لا ما يلا يلا حمود تعال. شو تسوي بعد؟ هاي السالفة. ما سالت من احكي وياك. والله ما يلا اوكي بس بعدين بعدين. سوي. عادنا. شلونكم؟ شكو ماكو شنو هالسالفة؟ والله بنية صاحبتي ما لا سليمان عيب عليك. عاد عيب عليك والله تستحي والله العظيم. لا مو ما استحي. عمودي حمودي خليني اقول لك شيء، خليني اقول لك لا عيب ترى في الجو سوي عمودي. محمود وبيسو. لا شنو هي يقول حمودي تدخل بالموضوع. محمود انا قلت لك موجي. حمودي باور هي صداقه احنا بيناتنا. لا، ما يتك- ماكو واحد ما تعال يصادق، تحكي، ما ماكو واحد ما يصادق حمد. مو صادق انا ما دخل ليش هيك تسوي بيهم؟ يعني شلون ولا يمكن دخل انت تحكي وياها؟ ايش ليش تحكي تحكي وياها وياها؟ متواعد وياها باكر انت ما عليك. صرت تتواعدون. انا اقول لعبد الله، انا احكي لعبد الله باوع. تواعد بالحديقه وما عليك. باكر اتفق ويا عبد الله واقول له. كيف؟ تقول له روح. باكر والله كريم ما لهم. وين؟ بدي اروح. عبد روح. خليه يروح، توش عليه هو. جاي علي. والله والله حسني امان قاعدين مع محمود، فخابرت لك عليه ومتفقين باكر الساعة 5 بالمنتزه، واردك خبر، وانا خابر اقول لك تعال. ماشي راح اصدقك، بس نروح اذا سليمان وانت ما موجودين ترى حساب غير حساب. ما يخاف لا صديقك ولا اعرفك اتورى منك، انا ضايقك يا اخي ما اكو سلام. الو عبد الله، والله تعال على اتفاقنا، مو سليمان بس يجي موجود. يلا راح انتظرك هنا وتعال. يلا عبود. حمود هلا. يلا هسه نروح. يلا هسه امشي، امشي من هنا انتظر اول الاثنين. وقتك تلقيهم هناك واقفين، انطب جوا واشوفك وين واقفين. هذا سليمان وهذاك وقتك واني شوف اقول لك هناك حبيبي. شحكي اني عن صديق يلي ما عنده ضمير، اللي باع واللي خان حطني في وكر الذئاب. كنت اقول لك انت ضلعي، انت اخويا وانت كل شي، غلطه مني من خويتك كلها قالت لي عليك. هذا ما عنده صديق، هذا كاذب هو بايع. كنت اقولهم هو صاين، هذا اخويا هو ضلعي هو نبض، وهسه حالي لك صعب، اي صعب لك باختصار، كله منك من وراك. انت اصلا مو صديقي، انت واحد ما اعرفه، لا تقول لي انا ضلعك، هذا حاجيك وين اصرفه. اللي يلعب بيا لازم يجي يوم اني اكشفه، كافي اسكت ولا كلمة، انت عينك حيل صلفه. لحظة اوقف لا تفكر انا جيك، اني اقدر احني وقتي واستغل قسوة طباعي، واني كاسر ناديبي وما صرت مثل الضباعي، اقدر اجمع كل شي راح وانتشد لحظة ضياعي، لكن اللي راح راح والسقوط اصبح جماعي. كنت تقول لي انت ضلعي.